السلام عليكم، مساكم الله بالخير. الليلة أكمل حلقاتي المتسلسلة، الحلقة السادسة في رحلتي مع الرحال العالمي الأمريكي بول سالوبك من الناشونال جيوغرافيك الأمريكية، وكانت رحلتي معاه لقطع الساحل الغربي المملكة العربية السعودية. في هذه الليلة عندما أمسينا تكلمت مع بول سالوبك وقلت له: يا بول، المسير بالطريقة هذه نبدأ من الساعة 6 الصباح ومشي متواصل إلى الساعة 9 بالليل و8 بالليل، ونقطع يوميا 65 كيلو. هذا فيه انهاك لقوانا وفيه انهاك لقوة حتى الركائب الجمال اللي معنا. أنا لاحظتها في الليل أنهكت إنهاك شديد، ما هو بسبب المسير فقط لكن بسبب درجات الحرارة العالية، ومسيرنا مع الوقت بهذا الشكل يكون انتحار. قال لي: محمد، إيش تقترح؟ قلت: أقترح نقوم الساعة 5 الفجر أنا والسوداني بنصلي ونشد على ركايبنا ونجهزها ونسوي لنا فطور خفيف، والساعة 6 بالضبط نبدأ بالمسير إلين الساعة 10 صباحا، لأني وجدت أنه وقت الساعة 10 صباحا هو قمة اشتداد الحرارة صباحا. نتوقف الساعة 10 نفك وننزل الأغراض اللي على ظهور الركائب، ونفك ونحل الأشدة وننزلها عن ظهور الركائب، لأنه لازم الركائب ترتاح، وعشان في كثير من الأحيان الجمل يتمرغ في الأرض من قراد وغيره فيكسر الشداد اللي على ظهره ويدمر الأغراض اللي على ظهره. فالساعة 10 نوقف نرتاح ناخذ غدا خفيف إلين الساعة 3:30 العصر، نصلي العصر أنا والسوداني ونبدأ نشد الشدة على ظهور الركائب ونحمل أغراضنا، ونبدأ في المسير الساعة 4 العصر، الساعة 1600، إلين إلى الساعة 7 7:30 حسب النشاط وحسب الجو. لأنه إلى الساعة 4 العصر، من الساعة 10 إلى الساعة 4 العصر في الصيف الأرض مولعة، بعد 4 العصر تبرد كثير. وافقني بول على هذا الكلام وعلى خطة المسير اللي رايحين نتبعها، وبدينا فيها من الغد فعلا وارتحنا في المسير. كنا نمشي في اليوم تقريبا 35 كيلو وإحنا في قمة الراحة، إحنا وركايبنا. هذاك اليوم العصر كنا اقتربنا من قرية، الآن مدينة، ما عاد عندنا قرى في المملكة الصراحة، أصبحت القرى الصغيرة مدن مصغرة، من مدينة الرايس في ينبع. كنا اقتربنا من الرايس جنوب ينبع. جانا اتصال، أو جاء الأصح والأدق اتصال على بول سالوبك على تلفونه اللي على الثريا الأقمار الصناعية من مكتب صاحب السمو الملكي الأمير سلطان بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود. كان ذاك الوقت صاحب السمو الملكي الأمير سلطان بن عبد العزيز هو الأمين العام لهيئة السياحة والآثار في المملكة العربية السعودية. أحد معاونين الأمير كلم بول وأبلغه أن الأمير ينوي أنه يجينا ويزورنا ثاني يوم بعد الظهر، وبينزل عندنا بالطائرة الهليكوبتر ويتناول وجبة الغداء معنا. وطلب من بول سالوبك تحديد الموقع اللي احنا بنكون فيه من الغد على أساس الأمير يكون عنده الإحداثيات وبيزورنا. فقال بول: أنا على المساء إذا حددت المنطقة وحددت وقوفنا بالضبط وممسانا أعطيكم الموقع. قفل بول وبلغني قال: ترى بكرة الأمير بيزورنا. قلت: طيب، ما هو استعدادك وما هي فعالياتك لزيارة الأمير سلطان بن سلمان؟ قال: يا محمد، أنت تشوف أنا رجل رحالة. قلت: طيب. قال: ببرك وحدة من الركائب يمين 2-3 أمتار تبرك خويتها جنبها،
وعندنا فرشة قديمة بفرشها بين الركايب، نجلس الأمير عليها، وبنسوي له بدافورنا براد شاهي، وبنعطيه علبة ذرة صغيرة من اللي حنا ناكلها في الطريق، نعطيه واحدة، ولا منها أكلها نعطي سمو الأمير علبة ثانية صغيرة فيها قطع من الفواكه. قلت أيوة. قالوا وإذا كان بعد ما نجلس شوي ممكن ناخذ الأمير نركبه على واحدة من الركايب، ياخذ له كذا لفة وبس. قلت اسمع، هذا الرجل هذا أول رائد فضاء في الوطن العربي وفي الشرق الأوسط يطلع للفضاء. ثاني شيء الرجل هذا سلطان بن سلمان، هذا أمير من أسرتنا الحاكمة من آل سعود، صاحب سمو ملكي، وأبوه سلمان بن عبد العزيز ثاني رجل في الدولة ذاك الوقت، سلمان بن عبد العزيز ولي العهد، هذا والده ثاني رجل في الدولة، وكلامك هذا ما يصير. قال أنا رحالة. قلت أنت رحالة، بس أنا ماني رحالة، هذا ضيف علينا وفي وجيهنا ولا يمكن الكلام هذا ولا أقبله. قال أنا ما عندي غير هالكلام. قلت أنت مالك شغل، الأمير ضيف نزل علينا وفي وجيهنا، وأنا بتولى كرامة وضيافة سمو سيد الأمير سلطان بن سلمان. قال لا تسوي شيء. قلت إذا ما أسوي شيء وأكرم الأمير أنا ما أمشي معك، أنا أغادر وأرجع مدينة الرياض، ولا يمكن ولا أجلس في الأرض كلها ودور لك غيري، ولا يمكن ولا أجلس ولا أقابل الأمير ولا أسلم عليه إذا ما أقوم في ضيافة وحفاوة وإكرام الأمير بالشكل الصحيح. لأن الرجل هذا اللي جاي رجل من سادة القوم، وحنا ديننا يوصينا بإنزال الناس منازلهم وإكرامهم وضيافتهم. المهم اختلفنا أنا والأمريكي، وهو زعل وأنا زعلت. اتصلت على فرحان أبو عبد الله، فرحان الشيباني اللي مخاوينا من بعيد، وطلب الأمريكي أنه يرافقنا ولا يشوفه من بعيد. اتصلت في فرحان وقلت تجينا قدامك يا فرحان، تجينا أبغاك. جاني فرحان بالسيارة، قلت روح. تقدمنا، حنا أقرب ديرة لنا على جهاز الGPS مدينة الرايس. شوف لي في مدينة الرايس، أول شيء شوف لي في حدود مدينة الرايس أكيد بتلقى شبوك حقة أهل إبل بادية. شوف لي الآن، تقدم بالسيارة وحنا جايين أنا والأمريكي وراك بالركايب، شفنا محل نضع فيه الركايب. إذا لقيت محل اتصل بي وعطني وصف للشبوك هذه اللي لقيت، واتفقت مع الراعي اللي فيها على الركايب. نتفق مع الراعي، راعي الشبكة، نخلي الركايب نعطيه قيمة العناية فيها وطعامها وشرابها. وازرق للديرة الرايس، شفنا إذا فيها فندق أو شقق مفروشة، واستأجرنا شقة عشان بعدين نخطط على زيارة الأمير من بكرة. قال لي طيب. الخلاصة فرحان راح جزاه الله خير، لقانا شبك واتفق مع السوداني، اتصل بي وعطاني إحداثيات وموقع الشبك هذا. علمت الأمريكي قلت حنا بنروح ننزل الركايب في الشبك، ترتاح الركاب، وحنا بنروح شقة مفروشة يستأجرها لنا فرحان في الرايس، وبعدين نبي نشوف كيف نخطط لزيارة الأمير. قال لي وين نستقبل الأمير؟ قلت لا تستعجل أنا بدبرك. حنا ذحين الآن الكلام هذا العصر. رايح فرحان لقى شبك، أعطاني وصفه، جينا للشبك، دخلنا الركايب، جانا فرحان للشبك، أخذنا بالسيارة أنا والأمريكي والسوداني معنا عوض عمران خوينا، وقال لقيت لكم شقة مفروشة. وخوي وراعي الشقق في الرايس أنا والله ناسي اسم الأجودة، يوم درن معانا أمريكي وحنا في مهمة حلف وقسمنا ما ياخذ الإيجار تبع الشقق. رحنا للشقق هذه، دخلنا تروشنا غسلنا. الأمريكي دخل ذيك الغرفة زعلان وسكر الباب، زعلان مني، ما هم موافقني على كلامي. قلت يا أبو عبد الله الفرحان الشيباني، الأمير سلطان بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود سمو الأمير بيجينا بكرة ويتناول معنا الغداء. والأمريكي هذا ما قال الأمريكي ذا خبل، هذا مجنون ده. الأمير بيجي وفي حفاوة وفي ضيافة وفي وجيهنا أنا وياك، الأمريكي ذا ما يدري عن أساليبنا وعن عاداتنا. قلت يلا حنا ما نعرف الدينة.
قلت خلنا بنروح لحرس الحدود، والله نجي مركز حرس الحدود في الرايس. طبعا جانا أمر مكتب الأمير أنه ما يبغى الأمير أحد يدري بزيارته، لأن الزيارة مختصة ومحفوفة لنا احنا والأمريكي. ويعرف الأمير أن لو درت الناس كل بيحتفل وبيكرمونه أهل الديرة، ولا يقبلون سمو الأمير أنه بيجي ويمشي وهو عندهم خبر إلا بيسوي له حفلات، والأمير مستعجل بيجي يتغدى وبيشوف وضعنا وبيمشي. فالأوامر اللي عندنا ما حد يدري. جيت أنا مركز حرس الحدود، لقيت هاك الرايد، سلمت عليه وقلت جاكم خطاب، قال عندنا خبر بزيارتكم أنتم الأمريكي معكم؟ قلنا نعم. وحنا الحين وصلنا الرئيس، قال يا هلا ومرحبا، يبغى يعزمنا الرجل. قلت حنا كرامتنا الأمريكي نبغى لنا موقع على البحر، يكون موقع نظيف وجاهز. الأمريكي يبغى يرتاح له عدة أيام، لأن الأمريكي هذا مؤلف ويبغى جو هادي ويبغى له محل على ساحل البحر. لو لقينا أرض كذا مرتفع على البحر وتكون نظيفة ولا يجي أحد يآذيه ويكون في أمن وأمان، يبغى يجلس لحاله. قال موجود. قلت إذا نكلف عليك ممكن تقال تفضل. ويطلع معي الرايد بنفسه يسوق وأنا معاه في سيارة من حراس الحدود، من سيارات حرس الحدود، وخوي فرحان يلحقنا بالجمس. جابنا المنطقة وقال المنطقة هذه حنا نسميها الرأس الذهبي، الموقع هذا أفضل منطقة في منطقة الرايس على البحر، والمنطقة هذه ما يجي أحد. قلت والله المنطقة هاي يا فرحان، قال منطقة 100. قال طيب للرايد احنا نبغى خيام ونبغى فرش ونبغى كذا، وين نلقاها؟ قال الحين بل اتصل لك على رجل سوداني عنده خيام وعنده يأجر. قلنا اي والله. اتصل على السوداني كلمته، قلت نبغى لنا خيمتين جدد، ابغاها جدد لا تجيب لي مقطعه، وابغى لي 30 قطعه زوليه حمراء، وابغى لي حنفيات مويه، وابغى لي صابون، وابغى لي تجيب لي ثلاجات بثلجها مليانه بيبس وعصير ومويه شرب، واحده مليانه عصير وواحده مليانه مويه. قال خلاص. قال له الرايد حنا في الراس الذهبي، قال ادله. قلت للسوداني متى تجيبها؟ قال بكره الساعه 7 الصبح. قلت ابيها الحين. قال ما يمسي الليل الا هي عندي ومبنيه الخيام وجاهزه، بكره ما ابغى بكره. قال ابشر يا زول. قال الرايد تبغون مني شيء؟ قلنا بيض الله وجهك جزاك الله خير وما نلحق جزاك. يركب الرايد ويروح. ما اخذت شوي الا السيارات جايه مع السوداني، ونتشاور انا والسوداني، اللي ما يشاور ما هو برجال، وتشاور انا والسوداني واخونا فرحان وكيف وجهة الخيام وكيف تكون ووينها على البحر، ولا مكان مشرف على البحر ومكان حلو نظيف وبحث. بنوا الخيام، قلنا هذه خيمة مجلس للأمير، وفكينا رواقاتها على البحر. والخيمة الثانية تكون مسجد، إذا جاء الأمير هو خوياه أكيد بيجون يصلون، وتكون المقلط حق الغداء. واتفقنا وين نحط الزل، جبنا 30 قطعة، لأن عندنا مثل العسكري يقول نص الحرب طهبلة. فقلت افرشون الزل من الخيام هذه إلى ساحل البحر، وتحيط أيضا بالخيام الزل الأحمر، لأن الأمير لا جاء نظرة الزل الأحمر في الأرض حلوة. الخلاصة عندي في الجمس بعض أغراض مثل جعبة الظهر علقناها، وعندي علب حمراء، وعندي دلال حلوة، وعندي حاجات تجملنا مع الأمير. ما نقول إلا الله يجملنا مع الأجاويد، والله يجملنا مع الرجال، والله يجملنا مع الأمراء من آل سعود. ما نبي إلا الجمالة بس، نبي بياض الوجه، ونبي الأمير لا جانا يستانس. ورفعت والله ديني لله، قلت يا الله إنك تجملنا مع الأمير، يا الله إن الجو هادي ولا فيه غبار ولا فيه شيء، وإن الحرارة تخف، نبي الأمير ضيفنا هالغالي يستانس. الخلاصة جهزنا المحل. اتصلت بالرايد قلت حنا بننام في الخيام. قال ليه؟ قلت والله أغراضنا وكذا. قال لا عندكم دوريات وعندهم خبر، دوريات حرس الحدود، الموقع ذا ما الذبان الله يكرمكم ما يجي. حراسة الله سبحانه وتعالى ثم حراسة حرس الحدود، وكل الله. قلت يلا يا فرحان بنروح الشقة. قال لهم رحنا للشقة، ما جينا إلا متأخر يمكن الساعة 12.
تروشنا ونمنا لي عدة أيام ما أعرف السرير هذا. يوم جيت على السرير يا الله، يوم شغلت المكيف يا حبيبي، يوم تروشت، يوم ردت الروح فيه. نمنا طال عمرك، والفجر وحنا قايمين أنا وأبو عبد الله جبنا لنا فطور وفطرنا. الأمريكي مسكر الباب. المهم يوم جاء الصبح طال عمرك ونركب أنا وأبو عبد الله، قلت السوداني خوينا عوض عمران معنا وحنا مرة الشبوك، عطينا وجهتنا لعوض عمران وقلنا جب الركائب للخيام. المهم جاب الركائب عند الخيام وحنا نجهز منطقتنا، واروح حول الخيام واشوف لي منطقة تصلح لهبوط الطائرة الهليكوبتر. معي سيخ طويل مثل لنتن، واخذ لي في راسه خرقة واربطها، واشوف لي ارضا هنا كلها حصى وزينة ما تثير التراب، واحطها هذا نسميه في العسكرية كم هواء، عشان الطيار لا جاي يعرف وين اتجاه الهواء وينزل ويهبط بالطائرة عكس الهواء. وضبطت المحل. يوم اخذت يمكن الساعة 10 ولا بول سالوبك يتصل بي، قال لي أنا كلمني رجل من مكتب الأمير وهالحين هو جاي من ينبع للرئيس بيقابلني، وأنا أعطيته عنوان الشقق وأبغاك ترسل لي موقعكم، أنت وين والجمال وين رحتوا وخليتوني؟ قلت تعال هذا إحداثيات موقعنا، ولا جاك الرجل هذا تجوني. صار الرجل هذا ضابط الطيار برتبة عقيد من خويا ومرافقين سمو الأمير، أرسل يشوف الوضع ويشوف هل حنا مشينا على تعليمات الأمير ولا لا. المهم يوم أخذت ولا والله الرجال جاي مدني في هاك السيارة ومعه بول. من يوم جو قلت لو سمحت وقف السيارة هناك، السيارات ما توقف عندي هنا عند المخيم. ضحك قال وش دراك ان الأمير الله يطول عمره ان ما يداني السيارات عند المخيم؟ قلت والله امور كثيرة من ضمنها اشياء امنية. ثاني شيء الانسان لجال البر يحب نظره ينطلق ولا يبيها السيارات ملصقة في الخيام. قال جزاك الله خير، ها عساكم بلغتوا المحافظ وبلغتوا الناس بزيارة الأمير؟ قلت شفت ظلي هذا؟ قال لي. قلت والله ظلي هذا اللي باريني إنه ما يدري عن زيارة الأمير، وحنا نمشي عسكر نمشي بالأوامر والسرسر. ضحك قال بارك الله فيك. الخلاصة يوم أخذنا أنا نسيت كلمت السوداني في الليل اللي بنى الخيام، قلت نبغى لنا ذبايح، عندنا ضيف جاينا بكرة. قال ابشر يا زول كله بالتلفون هنا في الراس، ايش تبغى؟ قلت نبغى لنا ذبيحة مطبوخة طبخا طيب، الضيف اللي بيجينا رجال عالي مقام، ما هو رجل بسيط ورجل غالي علينا، نبغى الطبخ الزين والبهار الزين والشغل الطيب والصحون النظيفة اللي تجملنا مع ضيفنا. قال ابشر. كلم السوداني واحد بالجوال وحنا عنده، قال ابغى ذبيحة في الراس الذهبي تجينا بكرة. قلت ابغاها الساعة 1 وهي محضرة عندي على صحنين. قال ابشر. قلنا حنا بنجيكم للسوداني ونراعي الذبايح، بندخل الليلة على البارح، بندخل الليلة ونسحب فلوس ونحاسبكم. طبعا دخلت أنا وأبو عبد الله وسحبنا من الصراف، اللهم لك الحمد. كل محل وكل شبر في المملكة فيه صراف بنك وفيه خدمات، وحنا نمر أنا وأبو عبد الله تقاطينا في ضيافة سمو سيد الأمير نازل علينا حنا اثنين أنا والشيباني، مرينا وسحبنا فلوس وحاسبنا السوداني تبع الخيام، ورحنا نراعي المطبخ مطعم ويجهز ذبايح، حاسبناه من الليل وتأكدنا على شغلنا. المهم من بكرة لحقنا السوداني مثل ما قلت لكم بالركايب، جابها قلت برك هذه هنا وبرك هذه هنا، وعلقنا لنا أشياء جمالية مثل الجرس ومثل السفايف ومثل قرب ومثل السعل ومثل حاجات على الركايب إلى جاء الأمير يستانس إلى شافه. المهم حنا بالكلام هذا اتصل مكتب الأمير، قال ترى الأمير أقلع من الرياض وبينزل في مطار ينبع. شوي بلغنا العقيد اللي معنا من خوي الأمير، قال الأمير ترى وصل مطار ينبع. بلغنا قال الأمير الآن ركب الطائرة الهليكوبتر وجايكم. قلنا يا هلا ومرحبا، الله يوصل الأمير بالسلامة. المهم يوم أخذنا والله الطيارة صوتها يوم أقبلت علينا فوق في السماء، يوم قلت كذا ولا السيارات مقبلة 4 و5 جيوب جاي ضارب تنطبلونها، ولا والله هذه سيارات حرس الحدود أثرى في آخر لحظة. مكتب سمو الأمير بلغ قائد القطاع أنه تعال أنت وضباطك
وسلموا على سمو الأمير في هاك الموقع. والله يجونا ما نزلت الطيارة إلا الضباط وقائد القطاع موجودين. صفينا كلنا وسلمنا على سمو الأمير. سمو الأمير سلطان رجل من أسرة آل سعود الكريمة، اللي من تشوف الطفل منهم له مهابة حكم، ورجال متعلمين وقمة في الأدب وقمة في الذوق وقمة في الأخلاق، ناس ورجال أمراء يحرجونك من تواضعهم ومن أخلاقهم ومن كرمهم. والله نزلنا وسلمنا على الأمير اللي كأننا نعرفه من 30 سنة، من ضحكه معنا ومن سوالفنا وحبابة الأمير سلطان بن سلمان كلنا يعرف الأمير المحبوب، أمير الفضال محبوب. المهم الأمريكي أوله زعلان علي، سلم على الأمير شوية، والله فيه رجال مرافقين مع الأمير، ما هو بدي الحالة، معه ضباط ومعه دكاترة جايين ومعه عالم في هالطيارة، يمكن أنا والله ناسي، يمكن 10-12 رجل اللي معه، وكلهم رجال لهم قيمتهم ومرافقين مع سمو الأمير. المهم جو جلسوا في الخيمة استانسوا، وشوف فضل الله سبحانه وتعالى، وآل سعود محظظين. والله زان الجو وجاتنا هالهواء البارد هالنسناس وجلسة حلوة. المهم صلى الأمير وصلوا خوياه وجاء وجلس هنا، ولا احنا قدنا مجهزين أنا وفرحان الشاهي والقهوة وصبتها، ويتقهوى الأمير ويستانس هو خوياه، ويجي وقت الغداء ونقلط الأمير على الغداء هو خوياه المرافقين الكرام مع سمو سيد الأمير سلطان، يتغدون ويستانسون. أنا نسيت قبلها بليلة الأمريكي، أنا وصلت بالليل تعبان، هذا قبلها بليلة، أنا تسلسل عندي الأحداث، فنزعت القميص ونزعت البنطلون ولبست ثوب نوم وفكيت الحزام اللي شد على ظهري وعلى بطني عشان الفتق لا يبين. فلاحظ الأمريكي إن بطني منتفخ كذا، قال محمد؟ قلت نعم. قال وش النفخ هذا؟ قلت ما في شيء. قال لا ما هو طبيعي هذا، إيش هذا؟ ارفع ثوبك. يوم شاف بطني الأمريكي يمسك راسه، قال هذا وش؟ قلت أنا ما علمتك؟ قال لا. قلت أنا والله سويت عملية مرارة ومشيت معك والعملية تفتقت، وأنا الوقت هذا كله شاد بطني بحزام. زعل شديد وصور بطني بالكاميرا وأرسلها بليلة عبر الأقمار الصناعية للفريق وللطبيب اللي معه في أمريكا من الناشونال جيوغرافيك اللي متابعينه. قال هذا مرافقي بنونا، هذا كذا كذا. ما أخذت دقائق إلا ردوا عليه، قالوا الرجل هذا مرشح للموت معك في أي لحظة، وقفه لا عاد يمشي معك بتاتا، الرجل ذا ممكن يموت في أي لحظة، وضعه خطير، وهذا يحتاج فورا نقله للمستشفى. بلغني الأمريكي، طبعا جانا خبر الأمير إنه بيزورنا، أنا سكت والأمريكي سكت. تغدى الأمير واستانس هو خوياه، وهذه أكبر جائزة عندي يوم شفت الأمير يضحك ومبسوط ومرتاح. المهم جينا نودع الأمير عند الطائرة، ومسك الأمير الأمريكي بول مسكه، قال برنس سلطان؟ قال نعم. قال شفت بنونه هذا؟ قال نعم. قال لا يغرك حركته ونشاطه، الرجل هذا ممكن يموت معي في أي لحظة ويحتاج الآن نقل للمستشفى بسرعة، ترى ممكن يموت. تضايق الأمير، قال تعال بنونه تعال، وش عندك وش فيك؟ قلت أنا طال عمرك طيب والله ما فيني شيء وأنا بخير. قال أقول وش فيك؟ قلت والله يا طول عمر عملية مرارة وتفتقت معي مع المشي وموضوعي بسيط وأنا طيب. قال لا. أمريكي قال له، قال الدكتور في الناشونال جيوغرافيك لازم يحتاج عملية الآن نقل للمستشفى. قال لي اسمع. قلت نعم طال عمرك. قال اركب معنا في الطائرة. قلت أروح الطائرة وين؟ قال بناخذك معنا الينبع وبرسل معك رجال للمستشفى، مستشفى الهيئة الملكية للجبال وينبع يسوي لك عمل. قلت يا طويل العمر أروح وأخلي خويي؟ ما يصير يا طويل العمر، أمنوه برجل يمشي معه وأنا حاضر. فكر الأمير قال خير، وياخذ جواله الأمير ويتصل في الأمير سعود بن ثنيان، هذا سعود الأمير العام الهيئة الملكية للجبال وينبع، قال فيه رجل خاص وعزيز وغالي علي اسمه محمد بنونة ومحتاج عملية. قال خلاص يا سمو الأمير، جناحه
محجوز في مستشفى الهيئة الملكية لجبال ينبع. من يوم يجي المستشفى قال لي خلاص تروح المستشفى وحنا بندبر بول برجل يرفق شنطة عمرك، ويركب الأمير مودع بكل حفاوة وإكرام. وطلعت الطيارة وراحت. والله يوم راح إن حسينا إن قلوبنا انتزعت منا مع الأمير يوم راح، وإن حزنا يوم راح، ما نبغاه يروح. والله تجددت دماءنا وتجدد نشاطنا وتجددت روحنا بزيارة الأمير. الخلاصة ما دريت بول سلوبك إلا جاني قال محمد. قلت نعم. قال you save me from disaster. أنت أنقذتني من كارثة. ويحضني قال محمد أشكرك. قال تدري يا محمد أنا جالس جنب الأمير وأشوف الناس الفريق اللي معه وأتفكر لو إني ما أطعتك وحطيت لي جملين وزولية، الناس اللي مع الأمير هذا وين يجلسون؟ قلت يا باول الرجل سمو الأمير هذا طالع من الرياض من المكتب ما تغدى وركب الطيارة ونزل ركب الطيارة الثانية وجايك. حنا عندنا عادات وتقاليد يا العرب، الرجل اللي جاك وقت الظهر لازم تغديه، وإذا جاك بالليل لازم تعشيه. هذه عادات احنا نفهمها. والأمير جاي ضيف علينا، والأمير ما هو قايل شيء، والله ما يقول شيء. لو قدمت له بيارة شاي وذروا وبيقدر يقول يمكن وضعهم صعب، بس حنا داخل أنفسنا أنا والشيباني والله العظيم إن نمرض نموت. يجينا أمير من حكامنا من آل سعود ولا نقوم بواجبهم والله نموت. ولا عندنا صيد ولا عندنا شيء ندوره في هالأرض. ما يصير. لازم الرجال هذا ولو مرة لهم حقهم لهم إكرامهم على الرأس والعين. المهم ما أخذنا طال عمرك إلا هيئة السياحة دبروا رجل لبول سلوبك يرافقه علي الحربي، وكان علي الحربي أطيب مني. وأنا دخلت للمستشفى لإجراء العملية، وإن شاء الله في الغد نكمل القصة مع بول سلوبك والحلقة 7 وتمسون على خير.